السلام عليكم. اليوم راح اراويكم ظاهرة ظهرت بكربلاء وعن طريق الخريطة، وهي معجزة من معجزات أهل البيت. وهاي المعجزة يعني ما حد يقدر يتلاعب بها، هي خريطة، وخاف يعني اكو واحد يقول هاي كذب أو شي، وهاي خريطة ما حد يتلاعب بها، وانتم راح تشوفون بعينكم. راح ادخل لكم هسه على الخرايط إن شاء الله. هنا طلع الموقع، هاي كربلاء، شوفوها هسه راويكم، تشوفون هذا العراق. راح ندخل على كربلاء، هذا كربلاء هنا. راح ادخل بعد همتين، تشوفون هنا كربلاء، هنا على هاي طريق طويريج. شوفوا هاي الظاهرة، شوفوا بعينكم ظاهرة أهل البيت. شوفوا هذا أبو الفضل العباس، وهذا هنا أبا عبد الله الحسين، وهذا السهم الفوقاه اللي موجود، وهذا أبو الفضل العباس اللي مطروح بالقاع. هاي الظاهرة اكتشفتها وحبيت أراكم إياها، وهاي معجزة من معجزات أهل البيت. وخاف واحد يقول هاي كذب، فهاي حقيقة حقيقة حقيقة. أخوكم حسين المالكي.